تكبير تحريما الله أكبر سنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك تكبير تحريما الله أكبر سنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك تكبير تحريما الله أكبر سنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك تكبير تحريما الله أكبر سنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك تكبير تحريما الله أكبر سنة سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك